السلام عليكم جماعة البكالوريا، أهلا وسهلا ومرحبا بالناس الكل. الثلاثي الأول اللي هو أطول ثلاثي في العام وفي بالحاجات الباهية والمزيانة اللي صارت فيه، بالحاجات الخايبة زادة اللي عشناهم في ال trimestre هذايا المفيد. كملنا trimestre الأولى، أكيد فما تلامذة لقاو les repères نتاعهم، قاعدين يريفزوا à jour، قاعدين ماشيين في ثنيه صحيحه، وزاده فما برشا تلامذه كي كل عام برشا تلامذه ما لقاوش مازالوا les repères نتاعهم، قاعدة الدروس تتراكم عليهم، كل مرة يقولوا تو اليوم نبداو ويصير تاجيل، تو غدوه نبداو ويصير تاجيل، وفات trimestre الاولى ويمكن ياسر حاسين برواحهم entre deux guillemets ضايعين شوية في ال révision في الدروس اللي فاتتهم. لهنا نحب نجاوب على سؤال كلاسيكي برشا كل عام يتعاود في الفترة هذيا، est-ce que نجم نخلط تويكا والا ما عادش وقت؟ به بالرغم لهنا من اللي قلت من الاول انه الثلاثي الاول هو اطول ثلاثي، وصدقني لهنا حل غمض عين وحل عين تو تلقى سيء العام وفات، تلقى روحك كملت وباش تدخل تعدي الباك وعديت الباك ومعناتها وقاعد تستنى في ال résultat نتاعك، d'accord، وان شاء الله بنجاح للناس الكل. لهنا نحب نقول للتلامذة هذوما راهو العام صحيح تعدت منه أطول ثلاثي، لكن مازال معناتها نحن تويكا عبارة في phase متاع passage من ال trimestre الأولى لل trimestre الثانية. donc لازمنا نستغلوا الفترة هذه، الفترة متاع العطلة، عطلة الشتاء. donc لازمنا نستغلوها comme il faut الحاجتين، الحاجة الأولى باش نحضروا ونراجعوا اللي قريناه في ال trimestre الأولى، لهنا باش نعملوا un rattrapage للي شفناه في ال premier trimestre. في مرحلة ثانية نتعداو بشوية بشوية ل les premiers chapitres اللي باش نشوفوهم في ال trimestre الثانية، ولكن المرحلة الأولى أهم برشا من المرحلة الثانية، إني rattraper trimestre الأولى أهم برشا من إني ندخل لل trimestre الثانية، d'accord؟ لهنا نحكي ديما على التلامذة اللي حاسين برواحهم ضايعين شوية، مازالوا ما تداركوش، مازال معناتها فاتتهم برشا حاجات في الثلاثي الأول، وقيد تويكا إن نداركوا، قيد إن ناقفوا ونقعدوا بيننا وبين رواحنا ونحاسبوا اصلا رواحنا ونشوفوا شنو اللي مشي شنو اللي ما مشاش، OK، ومن بعديك نبداو نخدموا على رواحنا، خاطر صدقني كيما قلت راهو العام قريب يوفى، بالحق العام قريب يوفى، une fois وراهي فت trimestre الاولى، من بعديك راهو كل شيء باش يولي يجري بطريقة ما تتخيلهاش في مخك جملة واحدة. donc من تويكا نبداو نشمروا على ذراعاتنا، نقصدوا ربي، نتوكلوا على ربي ونبداو نخدموا على رواحنا. بطبيعة الحال زاده لازمنا في فترة معينة نتعدوا من مرحلة ان نحبوا ننجحوا المرحلة نتاع ال mention. راهي ال mention مش صعيبة، معناتها اللي جابوا قبل ال mention راه ماهمش خير منه. فما ناس قبل ال trimestre الاولى مثلا جابت moyenne 9 و10 و11 في الاخر بالكل في الباك يلقاو رواحهم ناجحين avec une mention. علاش؟ خاطر البكالوريا كيما ديما نقولها هو امتحان عادي جدا، امتحان سهل. يحبوا لهنا معناتها les correcteurs ديما يحبوا يشوفونا est-ce que فاهمين ولا مش فاهمين، معناتها ماناش في الباك باش نجي معناتها في les épreuves نتاع الباك ماناش باش نلقاو اسئلة معقدة، لا باش نلقاو اسئلة simples même très simples. فما d'autres questions بطبيعة الحال باش يكونوا صعاب شوية، لكن grosso modo les épreuves باش يكونوا في متناول الناس الكل. donc لهنا اللي صلحوا في الباك ماذا بهم يشوفوا est-ce que التلميذ فاهم والا مش فاهم، لا اكثر ولا اقل. donc ما نصعبوهاش. ونزيدك اكثر من هكا، les épreuves نتاع الباك راهم اسهل من les épreuves نتاع وسط العام، هذه اخذوها قاعدة، OK. شوفوا déjà ولا اسالوا تلامذه اللي نجحت قبل الباك تنقولوا لكم الكلام هذايا. به كيما قلت ماذا بينا نقسموا الثلاثي ولا نقسموا العطلة هذيا، المرحلة الاولى نراجعوا فيها الثلاثي الاول، والمرحلة الثانية اللي هي مرحلة صغيرة باش تكون نبداو ونخلطوا على الثلاثي الثاني. donc في بيتا لايف اكاديمي. باش نمشوا بنفس التوجه. Donc باش نقسموا ال période نتاع ال révision نتاعنا في العطلة نتاع الشتاء هذايا ل deux phases. ال phase الاولى اللي هي باش تاخذ اكثر حيز زمني، donc on va rattraper، on va faire un récap للي شفناه في ال maths في الثلاثي الاول. المرحلة الثانية باش نبداو ب les premiers chapitres اللي ان شاء الله باش نقراهم في الثلاثي الثاني. Bien sûr الحكاية مش باش تكون مقتصرة فقط على حصص مباشرة تفاعليه، لا، باش تلقى زاده des vidéos يفسروا لك tous les chapitres نتاع ال maths نتاع عام كامل خطوة بخطوه. معناتها كي ناخذ مثلا chapitre نتاع les nombres complexes، باش تلقى des vidéos منظمين مرتبين من الاول للاخر، de A jusqu'à Z، يفسروا لك les nombres complexes de telle façon انك كي تشوفهم بطريقة منظمة ومرتبة مستحيل انك ما تفهمش les nombres complexes مهما كان ال niveau والمستوى نتاعك. هذا باش تشوفوه بطريقة عملية تويكا، باش نشوفوا كيفاش نحلوا un compte في بيتا لايف اكاديمي، كيفاش نقدم ولا ناخذ une offre parmi les offres الموجودين في ال maths، وشنو باش نلقى في ال compte نتاعي une fois سجلت وتفعل ال compte نتاعي. Donc باش تشارك معنا في الحصص المباشرة وباش تتمتع بال accès نتاع ال contenu كامل نتاع ال maths pour toute l'année scolaire 2022 2023. Donc لهنا حاجة من الاثنين: اذا كان déjà عندك compte، directement تنزل على ال bouton se connecter، تدخل ال nom d'utilisateur وال mot de passe نتاعك، donc وتدخل لل compte نتاعك. Sinon اذا كان مازلت ما عملتش un compte، donc تنزل على ال bouton s'inscrire. Donc لهنا باش تلقى un petit formulaire تعمرو بالصحيح. Donc لهنا تدخل الاسم واللقب نتاعك. Donc لهنا ال nom معناتها اللقب، supposons مثلا اسمي فلان، donc الاسم بن فلان. Donc نختار معناتها ندخل زاد l'adresse mail نتاعي. Donc supposons مثلا l'adresse mail نتاعي فلان مثلا 2023@gmail.com. من بعديك نختار un nom d'utilisateur يكون ساهل انك تحفظه، خاطر باش تكونيكتي في ال compte نتاعك تدخل بال nom d'utilisateur وال mot de passe. Donc supposons مثلا لهنا ال nom d'utilisateur باش يكون فلان 2022 2023. باهي، من بعديك تختار ولا تحط ال numéro التليفون نتاعك، ما نعرفش مثلا باش يكون ال numéro هذايا، OK. تختار من بعديك ال classe نتاعك، donc باش تمشي لهنا ال maths تلقاه في اخر الليستا. Donc supposons انا نقرا bac sciences expérimentales. ولهنا تختار un mot de passe يكون facile معناتها انك تتذكره. Donc par exemple باش نختار un mot de passe لهنا، ومن بعديك تنزل على ال bouton s'inscrire. Donc voilà، لهنا قال لنا enregistrement du compte réussi، cliquez ici pour vous connecter à votre compte. Donc لهنا soit تعمل clic ici لهنا، soit تمشي nos offres. Donc نمشيو ننزلوا على ال bouton nos offres. Donc لهنا باش نختاروا une offre اللي يساعدنا. Donc نختار لهنا بكالوريا، نختار الشعبة نتاعي، supposons انا نقرا bac sciences expérimentales. ولهنا في الاول في les deux images الاولى، donc باش نلقى les deux offres نتاع ال maths. Donc عندي offre Gold Math Plus و offre Gold Math. Donc شنو فيه l'offre Gold Math Plus؟ Donc لهنا عندي accès ل les séances directes اللي باش يصيروا بطريقة اسبوعيه. Une fois توفى الحصة المباشرة باش تلقاها déjà enregistrée، باش تلقاها مسجله. مع الحصص المباشرة والتسجيلات نتاعهم باش نلقاو كيما قلت من الاول فيديوهات يفسروا الدروس الكل نتاع ال maths de A jusqu'à Z، معناتها chapitre ب chapitre، معناتها تلقى les chapitres نتاع عام الكل تو نشوفوهم déjà من بعديك. بطبيعة الحال les vidéos باش يكونوا مرفوقين بال PDF نتاعهم. باش نلقاو زاده des séries d'exercices مصلحين، فما des séries d'exercices sous forme des vidéos et des PDF، وفما d'autres معناتها séries d'exercices sous forme de PDF. باش نلقاو les résumés de cours، وباش نلقاو plutôt باش تتزاد في مرحلة ثانية ملفات تحتوي على اصلاح اختبارات البكالوريا السابقة. مع هذايا ان شاء الله à partir من ال trimestre الثانية باش تكون عندنا حصص مباشرة وتفاعليه للتحضير النفسي والذهني. Par contre l'offre Gold Math حاجة بركة تختلف par rapport ل l'offre Gold Math Plus، هي les séances directes. Donc في l'offre Gold Math Plus عندي الحق نحضر حصة مباشره، par contre في l'offre Gold Math juste عندي accès للتسجيل اكاهو. Donc بهذوما من بعديك تختار لهنا ال type نتاع l'abonnement اللي تحب عليه. Donc تختار من الاول est-ce que تحب تشارك في offre Gold Math Plus والا offre Gold Math. من بعديك في مرحلة ثانية تختار ال type نتاع l'abonnement. Donc تحب لهنا تعمل abonnement بشهر والا ب3 شهور والا بعام. بطبيعة الحال لهنا فما لهنا remise déjà lancيناها تويكا عندنا شهر، وال remise هذيا باش تقعد الاخر العطلة بحول الله. بطبيعة الحال كي تاخذ لهنا abonnement ب3 شهور باش تكون معناتها بسوم اقل برشا من انك باش تشترك بشهر. كيف كيف كي باش تشترك عام كامل، donc باش يكون السوم اكثر من انك تشترك soit بشهر soit ب3 شهور. Donc supposons لهنا اخترت اني نعمل abonnement de 3 mois. طبيعة l'abonnement ديما يبدا بالنهار وين تفعل معناتها ال compte نتاعك. Donc لهنا عندنا détails de facturation. Donc لهنا تعمر ال formulaire هذايا. بطبيعة الحال هنا تحط الاسم نتاعك صحيح، par exemple فلان، لقب نتاعك مثلا بن فلان، انت تحط الاسم واللقب بالصحيح. لهنا تحط ال ville نتاعك مثلا سوس. لهنا numéro التليفون نتاعك، supposons هذا ال numéro نتاعي. لهنا l'adresse mail déjà باش تلقاها automatiquement موجوده. ولهنا عندي note de commande، c'est facultatif، donc c'est pas la peine انك تعمرها. باهي، لهنا فما deux moyens de paiement. Donc soit لهنا باش تعمل virement bancaire والا postal. Donc لهنا تكروشي، déjà automatique هي cochée على virement bancaire، والا تحب تعمل paiement en ligne، تخلص directement بال carte bancaire ولا carte postale نتاعك. Donc باش نشوفوا les deux cas. اذا كان تحب تعمل virement bancaire والا postal، donc لهنا تلقاها déjà cochée l'icône هذايا، تنزل على ال bouton commander. ولهنا ça y est، صارت validation de la commande. Donc باش تلقى les détails نتاع ال commande نتاعك، numéro de commande، ال date اللي صارت فيها ال commande، les mails نتاعك، ال total والنوع نتاع ال virement اللي اخترناه، virement bancaire. Donc لهنا قال لنا effectuer le paiement directement depuis votre compte bancaire ou depuis une agence Banque de Tunisie la plus proche de vous. Prenez une photo ou scannez le reçu. Ensuite, on va envoyer le reçu par email en mentionnant votre nom à l'adresse suivante. هذه l'adresse اللي نبعثوا عليها ال reçu. اش معناتها لهنا؟ معناتها لهنا تمشي لاي بنك، OK، donc تهز soit ال numéro de RIB هذايا، OK، soit numéro de RIB هذايا اذا كان باش تمشي للبنكه. اذا كان باش تعمل virement من البوسطه، donc هذايا numéro نتاع carte e-dinar تهزو معاك للبوسطه. Donc تهز لهنا ال numéro نتاع ال compte نتاع البنكه ولا نتاع البوسطه، تتوجه لاقرب فرع بنكي قريب لك، OK، ينجم يكون فرع البنك التونسي ولا اي بنكه اخرى. تقول لهم راني باش نصب ال montant الفلاني في البنكه الفلانيه، هذا ال numéro نتاع ال compte والاسم موجود، soit société Beta Strategy and Decision، soit اسم نزار منوبي. Voilà، donc هذايا كيفاش تصير العمليه. Une fois صار ال paiement، هما باش يعطوك déjà reçu، تصور ال reçu نتاعك وتبعثه لنا soit على adresse mail paiement@betalifeacademy.com، والا تنجم حتى تبعث الفوتو هذيك message على ال page Facebook Beta Life Academy. Deuxième moyen de paiement هو ال paiement en ligne. Donc إذا كان عندك une carte bancaire ou bien une carte postale، donc تنجم تخلص en ligne. Donc لهنا تنزل تولي على paiement en ligne، بعديك تمشي proceed to JPG checkout. Donc تكليكي على ال lien هذاك، على ال bouton هذيك. Donc لهنا من بعديك pay via JPG checkout. ولهنا باش تختار معناتها الكارت نتاعك، donc est-ce que هي carte bancaire ولا carte postale. Donc لهنا مثلا في ال carte bancaire، donc كي نكليكي على ال carte bancaire لهنا، donc فما زاد carte postale، تختار لهنا ال type نتاع الكارت نتاعك ومن بعديك تنزل على ال bouton payer. Donc باش يهزك لل site، مثلا نختار carte bancaire، من بعديك payer. Donc لهنا باش تصير redirection لل site Click to Pay. Donc لهنا تدخل ال numéro نتاع الكارت نتاعك، تختار لهنا ال validité نتاع الكارت، لهنا ال numéro هذاك CVV 2، لهنا ال nom de détenteur، ولهنا l'adresse mail نتاعك، ولهنا بعديك تنزل على ال paiement. بطبيعة الحال ال paiement il est très sécurisé. Voilà، لهنا voilà تويكا وقت اللي صارت une confirmation والا une validation لل demande نتاعك، من بعديك باش تمشي ل mon compte. Donc لهنا. هذايا ال compte نتاعك. donc فما un tableau de bord، فما ال profil نتاعك، تنجم تدخل هنا لل mon profil، donc تبدل مثلا ال mot de passe نتاعك، تنجم تبدل les informations نتاعك. OK، هذو مش تلقى les informations اللي تابعينك. اللي يهمنا لهنا cours suivis، تمشي cours suivis. donc لهنا في ال cours suivis باش نلقاو l'offre Gold Math Plus pour bac sciences expérimentales اللي انا خذيته déjà، تزاد لي لهنا. donc نكليك عليه. voilà، donc باش نلقى لهنا ال compte نتاعي actif. donc شنو فيه لهنا ال compte نتاعي؟ donc اول حاجة نلقاها ال calendrier نتاع les séances live. donc لهنا باش نلقاو ال calendrier نتاع les séances اللي باش يصيروا ان شاء الله في العطله. donc هذوما les séances اللي باش يصيروا في العطله. donc باش نعملوا مثلا نهار الجمعة 23 ديسمبر un récap sur les nombres complexes، نهار السبت récap على ال partie analyse، نهار الثلاثاء récap sur les suites réelles، وباش ندخلوا les primitives و l'étude de fonctions نهار الاربعاء ونهار الخميس في الجمعة الثانية نتاع العطله. bien sûr قبل 24 ساعة من اللي تبدا الحصة المباشرة باش تلقى قدام الحصة هذيا ال lien نتاع un PDF فيه معناتها الخدمة اللي باش نخدموها في الحصة هذيك. donc تنجم تحاول فيها قبل باش تعرف اغلاطك و les lacunes نتاعك. باش تدخل الحصة juste تنزل على ال lien هذايا. donc هذايا c'est un lien، تنزل عليه، تدخل الاسم واللقب نتاعك وتلقى روحك directement في ال live مع ال prof ومع زملائك. une fois توفى الحصة المباشرة تجي لهنا ال enregistrement des séances live وتلقاها الحصة تزادت. الحكاية يمكن تاخذ 4 5 سوايع من بعد ما توفى الحصة المباشرة، تلقى التسجيل نتاع الحصة موجود في الاخر بالكل. déjà لهنا باش تلقى زاده التسجيلات اللي فاتوك الكل من اول العام. donc مثلا اول séance عملناها 23 اوت 2022 خدمنا les nombres complexes. donc لهنا وقت اللي تكليكي على ال lien هذاك donc باش تلقى لهنا الحصة المباشرة، معناتها باش تلقى لهنا التسجيل نتاع الحصة المباشرة وتحته باش تلقى ال PDF نتاع ال séance. d'accord، donc كيف كيف لهنا باش تلقى الحصص الكل. قبلها لهنا عندك un groupe Facebook. donc groupe Facebook خاص فقط بالنسبة للمشتركين في عروض بيتا لايف اكاديمي. donc هذايا كي تكليك عليه باش تلقى un lien، voilà نجربوها. donc باش تلقى لهنا un lien directement يهزك لل groupe Facebook، هذايا lien تكليك عليه تلقى روحك موجود في ال groupe تاع فيسبوك. d'accord، لهنا زاده باش تلقى الدروس نتاعك الكل. donc les chapitres الكل مفسرين chapitre par chapitre. مثلا كي نمشي limite et continuité، donc باش نلقى لهنا des vidéos avec des PDF، معناتها تحت كل فيديو باش تلقى ال PDF نتاع les parties الكل نتاع الدرس limite et continuité الكل. معناتها الحكاية كيفاش تمشي لهنا، ديما نشوفوا une partie de cours معاها des exemples ومن بعديك نلقاو des applications. كيما لهنا مثلا قرينا introduction à la limite en un réel، opérations sur les limites، لهنا باش نلقاو تطبيق une application صغيرة. كيف كيف لهنا قرينا ال partie هذيا من بعديك باش نشوفوا une application. D'accord، donc الكل تمشي هكاك. Voilà application application application. Donc كل partie نتاع cours تكمل نعملوا directement وراها une application في الاخر بالكل. Une fois شفت les vidéos الكل، donc لهنا مثلا limite continuité فما 52 فيديو. Donc من بعديك باش تلقى un résumé de cours وباش تلقى des exercices. لهنا هذوما 6 exercices مقسمين. Donc فما 2 exercices faciles، زوز moyens وزوز difficiles. Donc كيف كيف les exercices sous forme de vidéo وتحت كل فيديو باش تلقى ال PDF نتاعو. من بعديك باش تلقى des séries d'exercices sous forme de PDF مصلحين زاده. Donc كيف كيف لهنا عندنا les suites réelles، عندنا dérivabilité، fonctions réciproques، étude de fonctions، primitives، intégrales المفيد. ولهنا باش تلقى ال partie نتاع ال géométrie، les nombres complexes، les équations complexes، proba، statistique، et cetera. Donc لهنا كيما قلت من الاول باش تلقى contenu كامل على ال programme نتاع ال maths نتاع عام كامل. Voilà، bien sûr اللي يحب اكثر توضيحات ينجم معناتها يكونتاكتيني على ال numéro الموجود تحت الفيديو هذايا، والا يكونتاكتي directement ال page Facebook. السلام عليكم.